اهلا بيكم. النهارده يوم مهم جدا في عالم الشخير، عالم لوحده، سليب ديس اوردرز. وانا في رايي ان الشخير اشبه ما يكون هو حاله مرضيه مهمه جدا لوحده، حاله مرضيه ريسبكتبل محترمه جدا لوحده. ده دلوقتي برانش من برانشات الطب. لكن انا في رايي انه ناقوس خطر مهم جدا في زمن الكورونا تحديدا. ليه؟ لان الكورونا باللغه العلميه البسيطه أوضحت الكثير جدا من المشكلات بشكل ضخم للغاية. فالناس اللي عندها شخير عندها مشكلة في مجرى الهواء. لما جت الكورونا بحالتها الالتهابية، في وجود المشكلة الأمر خطورته تتضاعف. ولذلك أمراض المرتبطة بالشخير، نعم هناك أمراض كثيرة مرتبطة بالشخير: ضغط الدم العالي، توقف القلب، توقف النفس أثناء النوم، تأثر الشرايين السباتية اللي وصل المخ. في دراسة قدامي اهي بتقترح او بتسأل سؤال مهم جدا: هل الشخير مرتبط بالالزهايمر ديزيز، مرض الالزهايمر؟ والله دراسة محترمة جدا. لكن زي ما قلت، يبقى الشخير هو واحد من عوامل او من نواقيس الخطر الشهيرة دلوقتي جدا اللي تخلي العيان المصاب بيه، لانه مريض، ينتبه جدا، لانه مش ناقصة زي ما بيقولوا. مش يبقى عندك شخير وعندك مشكلة وتضخم اللسان وتضخم الهواء وصعود هواء داخل للرئتين ويجي لك التهاب بكوفيد 19، هتبقى مشكلة واضحة وضوح الشمس من ناحية الخطورة. طبعا كلامك يخوف يا دكتور، يخوف. نقلق يعني؟ ما نقلقش، نتحرك. نقلق قلق علمي، اللي هو قلق ان انا لازم اتحرك، اعالج الموضوع، اشوف انا بشخر ليه. ليه بشوف انا بشخر ليه؟ عشان لما اعالج الموضوع انا شلت فاكتور مهم جدا يساعد عصابه الكورونا، لان دي عصابه. اللي انتم مش فاهمينه عن الكورونا ان الكورونا مش حاله يعني ليها باترن محدد. دي زي ما بيقولوا عصابه عشوائيه بتدخل الجسم وبتاثر فيه بشكل عشوائي. خلينا نتكلم عنها في وقت محدد لوحدها. لكن الشخير بقى في الحاله دي هيكون زي بيقول لك ايه، آآ آآ ندرج للعصابه، ندرج العصابه يدخل يساعدهم على انهم يقضوا على البني ادم. تعالوا النهارده نقرب من الشخير ونفهمه بالتفصيل اكتر واكتر، ونفهم كلام جديد النهارده مع ضيفي العزيز الذي يبدع دائما في حواره وبيمتعنا بهذا الحوار، الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، استشاري الانف والاذن والحنجره، صاحب دكتوراه العلاج بالليزر والاستشاري من كليه طب جامعه القاهره، زماله الجمعيه العالميه للشخير وامراض النوم، وصاحب زماله الجمعيه الاوروبيه، والاستاذ زائر بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم. اهلا بيك يا دكتور هشام. اهلا يا دكتور ايمن. هل الشخير ناقوس خطر في زمن الكورونا، او بمعنى اخر زي ما انا قلت ان هو هيبقى ندرج العصابه اللي هي عصابه الكورونا، هيبقى جزء غالي وعزيز في هذه العصابه؟ اولا اشكر حضرتك على المقدمه الهائله اللي حضرتك قلتها، أشكرك. واهميه الشخير وعلاقته بالكورونا وعلاقته بالمرض وعلاقته بالدنيا اللي احنا فيها. بادئ ذي بدء كده، الشخير مرض شئنا ام ابينا. الشخير مرض خطير جدا شئنا ام ابينا. كتير جدا من الناس على مدار سنوات عديده كانت فاكره الشخير هو عباره عن صوت بيطلع وكلنا بنشخر وعدي الموضوع عادي. النهارده ابدا، النهارده كل يوم بيعدي، كل ثانيه بتعدي، كل دقيقه بتعدي، بتوضح لنا اهميه الشخير وارتباطه الوثيق بحياتنا، بالامراض اللي حوالينا، بالتخصصات اللي حوالينا، بالناس اللي حوالينا، بالمجتمع اللي حوالينا، بدنيتنا. الشخير اصبح مرض العصر ومرض خطير شئنا ام ابينا. الشخير طبعا والكورونا دي يعني النهارده فعلا كتير، يعني يوميا، مش هقول يعني حالات كتير جدا بتجيلي شك ان هي كورونا وعندها شخير. ايه العلاقه بينهم النهارده؟ الكورونا التهاب زي ما حضرتك عارف فيروس بيدخل بيعمل مشاكل في الجهاز التنفسي، بدايه من الانف للحلق للرئه للقصبه الهوائيه وما اكثر من ذلك. طبعا الجزئيه دي كلها جزئيه الشخير من اول الانف للحلق لغايه الحنجره. فالاثنين اصبحوا مرتبطين ببعض. عين النهارده الكورونا او عين الشخير بيجوا لي الاثنين ومش عارف انا عندي كورونا ولا الشخير ده جديد ولا الشخير ده زاد ولا ابتدى توقف نفس بسبب الكورونا. الحقيقه موضوع بقى مهم جدا، والفصل فيه بقى محتاج عين فاحصه دقيقه تقدر تفسر
وتقدر تفصل ما بين هل ده شخير ولا كورونا ولا الاثنين ولا ده الجيل الاول ولا ده الجيل الاول. فترة النقاهة هذه العملية من عمليات اللي تحتاج إلى وقت عشان تظهر نتائجها، ولا يعني ولا الأمور بتبقى باينة من الأول وتتحسن؟ يعني طبعا النتائج في عموما في كل الجراحات اسندنج مانر يعني. ده سؤال حلو قوي الحقيقة بقى. هنا المريض او الدور بتاع الطبيب او واجب الطبيب على للمريض ان هو يشرح له لان احنا عمليات الشخير عندنا عمليات مركبه. يعني انا ما عنديش عمليه ثابته للشخير، ما هي العمليه تفصيليات بالظبط كده. ما عنديش اوبريشن. انا ما عنديش مثلا ايه عمليه لوز اشيل لوز، ما عنديش مثلا عمليه حاجز انفي اعدل حاجز انفي. على حسب المشاكل فين، على حسب المشكله. وعندنا مشكلتنا ان احنا مجرى تنفس من اول الانف لغايه الحنجره، المنطقه دي فيها 10 15 عامل، كل عامل فيهم ممكن يبقى فيه عمليه وعمليتين. طب تخيل حضرتك لما يبقى 30 عامل قدامي انا بتحرك فيهم. هو السؤال كل واحد فيهم ليه نسبه تحسن ونسبه شفاء بفتره معينه. هدي لحضرتك مثلا عمليات غضاريف الانف. عمليات غضاريف الانف من العمليات السهله جدا، لكن من العمليات البوست اوبراتيف بتاعها بايخ شويه. بايخ بمعنى ايه؟ بايخ بمعنى اذا ما كانش يتعمل متابعه للمريض كويسه ممكن يحصل التصاقات. اذا ما كانش يتعمل المريض متابعه ونظافه للانف كويس، مع اننا بنستخدم جهاز الشيفر، ولكن المتابعه مهمه جدا. عشان كده لما بنتدخل في المريض في مثلا تصغير غضاريف الانف، انا بدي المريض شهر ونص لغايه ما يتحسن. مع اني لو عملت له تجميل للهاه فقط، يعني في عيانين بعمل لهم تجميل للهاه وسقف الحلق بالبنج الموضعي في 10 دقائق، اقول له انت بكره الصبح تنزل شغلك، بعد بكره تاكل وتشرب زي ما انت عايز، والتحسن بيظهر في خلال 24 ساعه. ففرق كبير جدا ما بين 24 ساعه وفرق كبير ما بين شهر ونص. فعشان كده المريض اللي يسمع كلام الطبيب ويقول له انا امتى هتحسن، كل جزئيه وكل شغل في جراحات الشخير لفتره زمنيه محدده عشان المريض يقدر يتحسن فيه. المريض هنقف عند الكلمه المهمه دي قوي، لان في كتير من مرضى الشخير مش حاسين انهم مرضى. يعني هم ما بيعتبرش نفسه مريض، هو جاي على رجليه، هو ما بيكحش دم مثلا لا قدر الله، ما عندوش كرشه نفس عنيفه، ما عندوش الم في حته. الفكره بتاعتنا عن المرض دايما هي ان يكون في عرض فظيع، رجلك ورمه يبقى انت، لكن ده مريض وممكن يكون مرضه خطير كمان. لكن انا بحب اسمعهم ليه بقى؟ لان تجربتهم ليها تركات كده صغيره هم بيقولوا عليها يمكن مش موجوده في الكتب، وممكن ما نخطرش في بالنا ان احنا نهتم بيها. مش تقصير منا، لان احنا بنبص دايما للحاجات الكبيره، بنخاف من الميجور بروبلم. الميجور بروبلم دي مش في دماغ العيانين. طب ايه اللي في دماغهم؟ تعالوا نسمع مع بعض. السلام عليكم، انا اسمي محمود عبد المجيد من محافظه الاقصر. كنت اعاني من الشخير من يزيد اكثر من 18 سنه، مع ارتفاع في نسبه الضغط وارتجاع في المريء وانتفاخ في المعده مع ارق النوم. والمشكله دي كنت اعاني فيها فتره كبيره، وانا نايم اثناء الليل كان يحصل لي ارق نوم وما فيش تعدي عليه ربع ساعه ولازم اصحى من النوم. اصحى ساعات بارتفاع ضغط ودوخه ودوار شديد خالص، كاني ما نمتش خالص. وحتى المدام عندي حصل موقف في يوم كان الحمد لله ربنا نعم عليا اني ما شخرش وبتاع، فخافت عليا فكره ان انا مغوي عليا. انا الشخير بصراحه كان مسبب لي ارتفاع في الضغط. كنت رحت لاكثر من دكتور اوعيه دمويه وقلب، يقول لي ما فيش اي حاجه، دي اعراض نفس جسميه، ما فيش منها صحه في العضويه، دي اعراض نفسيه من داخلك انت. ومع ذلك برضه نفس الاعراض كانت تجيني تاني، انتفاخ في المعده وغازات وارتجاع في المريء. رحت كشفت دكتور جهاز هضمي وقال لي برضه مفيش اي حاجه عندك خالص. برضه لقيت نفس الاعراض رجعت لي تاني، قال لي الحل في انك تعدل الحجز الانفي اللي عندك، لانه هو السبب الاساسي المسبب للمشاكل دي. انت معدتك والجهاز الهضمي عندك تمام، ما فيهوش اي مشاكل. المشاكل الاساسيه ناتجه من الحجز الانفي. اجمل مكان رحته في مصر على فكره استمتعت جدا الاقصر. الاقصر دي حته يعني فيها بركه كده جميله، وفيها حاجه طاقه ايجابيه، واهل الاقصر دول ناس جمال جدا هم، واسوان، الاقصر واسوان. لكن الراجل ده مذاكر قوي يعني ما شاء الله، دايما الصعايده بيذاكروا.
الحاجه. فقال كلام يعني اكاديمي جدا، اتكلم على ضغط دمه، بس اتكلم على حته جديده، الجهاز الهضمي بتاعه وتاثيراته بسبب التهاب سقف الحلقه. طبعا العيان يا دكتور ايمن بيبقى حافظ نفسه، حافظ ايه اللي بيشتكي بيه. يعني لما ساعات بسمع العيان انا بحس ان انا يعني ماسك الكتاب وكل السيمتوم زي ما بيقولوا كده احنا كنا بنحفظها وبنعرفها، هو بيسمعها لي واحده واحده بالايه، بالبرايورتيز بتاعتها، بدرجه الاهميه. انا ضغط الدم يعني هو ركز على ضغط الدم جدا جدا، لان ده اكتر حاجه مسببه له مشكله. وبعدين ركز على الجهاز الهضمي، سواء كان الغازات، سواء كان الارتجاع المريء، سواء كان فهو العيان حافظ حالته كويس جدا. لكن الحقيقه يعني كده بالذات العيان دون مشكله القلب ومشكله ضغط الدم عنده كانت مشكله كبيره، كانت مؤرقاه. دلوقتي يعني انا بشكر دكاتره جراحين القلب بالذات، لان هم ابتدوا ياخدوا بالهم جدا من تاثير الشخير والخنقه والسليب ابنيا على موضوع القلب. كان الموضوع زمان مش عايز اقول تايه في بعض، او ما كانش فيه تخصص شخير، فكانت العمليه بالنسبه له هنودي العيان فين؟ ما العيان مخنوق من فوق. فالنهارده الحقيقه ابتدت جراحين القلب يبعتوا لي الحالات بالاسم زي ما بيقولوا. ليه؟ لان هو جراح القلب لما بيعمل عمليه قلب مفتوح ويرجع ويرجع القلب او يرجع الدم للقلب مره تاني ويرجع القلب لحالته الطبيعيه. طبعا هسال سؤال مهم جدا، هو اهميه الاكسجين ايه؟ كلنا عارفين الاكسجين مهم جدا، بيدخل وبنتنفس وهو اللي بيروح كل حته، لكن الناس كتير ما تعرفش ان الدم اللي ماشي في جسمنا ده ان ما كانش يتملوا اكسجين زي يعني سنه رابعه ابتدائي بيدرسوا السيركيلاتري سيستم والاكسجينيتد والنون اكسجينيتد، الدم الاحمر والازرق فالقصه كلها في الاكسجين. هو كله احمر على فكره. بالظبط كده. بالظبط كده. يعني الوريد ده يعني مش عشان يفرقوا يعني. بالظبط، فهي القصه كلها في الاكسجين. مش بيتعور بيطلع دم ازرق. بالظبط كده. فهو الاكسجين بيدخل يخلي، نتكلم بقى بسنه رابعه ابتدائي، يخلي الدم الازرق احمر. فالاكسجين ده اللي بيخش هو اللي بيخلي الدم احمر، يخليه دم بقى، اللي هو زي ما بيقولوا اللي هو الاكسجين يدخل في كل حته في الجسم. فاهميه جراحه القلب المفتوح بتعتمد اساسا على الاكسجين اللي احنا بندخله لها بفضل ربنا. فدي نقطه مهمه في منتهى الاهميه. كان عندنا مدرس علوم زمان، يعني تقريبا ما كان اتخانق معايا مره وانا طالب صغير، فاكرها لغايه دلوقتي سبحان الله يعني. انه انا قلت الكلى قبل الجهاز الهضمي، فضايق قوي وانا بتكلم على الكلى قبل الجهاز الهضمي. كنا في سنه 6 ابتدائي ولا في 5 ابتدائي يعني. فهو فاكر ان يعني قال لي تعبير ساعتها يدل على انه ما كانش مدرس علوم. يعني كانوا زمان بقى ساعات يجيبوا مدرس علوم لغايه لما يجيبوا مدرس علوم يعني. لكن هرجع اقول تاني انه الناس بدات تفهم قيمه وخطوره الشخير، واعتقد ان احنا بسبب هذا الفيديو اللي انا اكتر برنامج في العالم وفي وجودك طبعا نزلنا هذا الفيديو اللي هو فيديو لسليب ابنيا، توقف النفس اثناء النوم، هو ده اعتقد انه خلى زملائنا في البرانشات التانية بداوا ياخدوا بالهم من هذا الموضوع. والفيديو ده كمان احلى لانه ده بيورينا مع السمنه، فبتوع جراحين السمنه بداوا ياخدوا بالهم طبعا من الموضوع يعني كمان. فكله بدا ياخد باله قد ايه الشخير بيضر الانسجه. هو عايز يعمل عمليته في السمنه ولا يعمل عمليته في القلب، والانسجه بتاعه الجسم جيده التوصيل للاكسجين، فلازم يجي لك الاول عشان تضمن له انه لما يضرب غرزه ويعمل غرزه تلتئم الجرح، ما يحصلش اي مشاكل غير مفسره ويكون سببها فعلا ان الانسجه مش واصل لها اكسجين. بتنورنا وبتشرفنا، وهنسيب المشاهدين مع اخونا الجميل من الاقصر الحبيبه بلد الخير والامان، ضيفي العزيز القيمه العلميه الكبيره الاستاذ دكتور هشام ابراهيم، استشاري انف واذن وحنجره ودكتوراه واستشاري علاج بالليزر من كليه الطب جامعه القاهره، زميله الجمعيه العالميه للشخير وامراض النوم والجمعيه الاوروبيه، والاستاذ زائر من مستشفى رويال كير العالمي اللي بالخرطوم. نورت وشرفت دايما الدكتور. الشرف لينا يا دكتور ايمن. هنسيبكم مع
مريض الشخير الجميل اللي بيحكي بثقافة عالية، ودي ثقافة مطلوبة في كل الأمراض. لازم تكون عارف، لأنك لما هتكون عارف هتعرف تتحرك إمتى وهتحرك إزاي وهتحرك عشان تنقذ نفسك بشكل كامل، لأنك أنت الأساس في التحرك. محدش هيجي لك ويقول لك انزل غصب عنك، أنت اللي بتتحرك عشان تعالج نفسك. خليكوا دايما مع الدكتور. والحمد لله رب العالمين، انا جاي في خلال 10 ايام اللي انا قاعد فيهم بعد العمليه في البيت ومركب الدعامه، حسيت باني حتى برشام الضغط اللي انا باخده ببعد عنه يوم بعد يوم، بخف منه تدريجيا. وانا جاي برضه في المواصله في القطر من محافظه الاقصر من الصعيد، حاسس ان مفيش انتفاخات ولا غازات، حاسس ان الجو والجسم معايا والدنيا والجهاز الهضمي طبيعي جدا 100%، مفيش اي مشاكل. وحسيت برضه ما بعد ما فكيت الدعامه احسن من الاول، وان الاكسجين ملا صدري اكتر بنسبه كبيره، زيد عن 80%، اكتر من الاول بنسبه كبيره خالص. انا كنت منهك انا وماشي، انا وبتكلم في التليفون احس بنهجان وتعب فظيع، لدرجه اهل بيتي انا وكنت قاعد في مره ربنا انعم عليا وما كانش في اليوم ده مفيش شخير، فالمدام قلقت عليا، اتخضت عليا فكره ان انا اغمى عليا ولا حاجه، فصحتني قالت لي بتشوفني ان انا مغمى عليا ولا تمام. فالحمد لله رب العالمين. وارجو من كل شاب او شابه بيعاني من نفس الاعراض اللي انا قلتها، وبيعاني من انعواج في الحاجز الانفي ونقص في الاكسجين ومتلازمه نوم وارق النوم، اللي ما يسكتش على نفسه، يحاول ويسال ويدور ويكشف عشان خاطر يعمل العمليه دي، لان بصراحه ما بعد العمليه شيء جديد خالص خالص، احسن من الاول. فحرام ان الواحد يضيع عمره في نقص اكسجين وتعب وارق نوم وارهاق، مع انه الحل في يده يقدر يخلصه ويخرج منه بسلام ان شاء الله.